السلام عليكم ورحمة الله. الإخوان اللي سولوني على كيفية التلقيح الصناعي، أول حاجة خوتي يعني تنداعبو الذكر في المخرج ديالو مداعبة، يعني جهد 15 ثانية حتى 20 ثانية. ومن بعد اخوتي ما تمت المداعبه ديال المخرج ديال الذكر كما شاهدتم، تناخذوا tube اصطناعي من هادو ديال التلقيح الاصطناعي، وتناخذوا الجهة اللي فيها اللون الازرق. كاينه جهة فيها لون ازرق وجهه ما فيها حتى شي حاجة. هاد الجهة اللي فيها اللون الازرق هي باش غادي ناخذوا الماء ديال الذكر ان شاء الله. والطريقة كما تتشوفوا، يعني من بعد ما تندخلوه في المخرج ديال الذكر، وتدخلوا تقريبا ما كايناش حتى 2 مليمتر حتى 3، وبرفق تيكون المستخلص هو هذا. راه ما عرفتش واش باين ولا ما واضحش في الصورة. هذا هو الماء ديال الذكر ان شاء الله، وغادي نلقحو به نتوما دابا حاليا. الانثى كما تشاهدون اخوتي فهي موجودة تبارك الله، يعني كما تلاحظون بقى لها اسبوع كحد اقصى ويتم وضع البيض. تناخذوا الماء اللي سحبنا من الذكر، ها هو، وكما تلاحظون يعني تندخلو غير الراس ديال هاد الانبوب هذا وتنفخو شيء بسيط حتى تيدخل داك الماء باذن الله، ونتمنوا من الله ديك الساعة سبحانه وتعالى يسخر. هذا ما كاين الخوت، والسلام عليكم ورحمة الله.